هاي قصة حقيقية وبغداد. خوان اثنين، يعني واحد يحب الثاني، واحد روحه متعلقة بالثاني. زين. واحد الله مكنه، هو يعني موظف. وواحد لا، حالته المادية تعبان. فواحد يعني هذا اللي عنده يساعده، لان قلت لك اخوتهم كلش حلوة. هم مو توم، بيناتهم سنة. بس يتلابسون. بالهدوم. بالهدوم. ذاك اليوم هذا اللي ما عنده شهب بيت اخوه اللي الله موفقة، فما لقاه بالبيت. طلعت له حرمته، قالها عنده طرشه ورد اخذ من ملابس اخوه، قالت له ايه. ففتحت له الكنتور، طاحت عينه على بدله. قال هذا القاط، قالت له هذا القاط جديد، اخوك بعده ما لابسه، فما اقدر اعطيه، اختار غيره. قال له والله هذا عجبني. قالت له غيره، قال لها اريد الا هذا، فما مطيته له. قال له بس لو اخوي هنا يعطيني اياه. قالت له اخوك انا ما خلي صاير بخاطره، ما مختار لانه راد هذا ما فطلع. فمن اجى اخوه من الدوام، قالت اليوم اجى اخوك وطلب البدلة الفلانية. قال اي. قالت له ما انطيتها له. ليش؟ قالت له انت بعدك ما لابسها. يقول حكيت ما بقيت ضجيت. يقول قلت له روح جيبيها. جابتها، قالت ذبيها هنا بالحوش. قال لها بيدش تحرقيها. قالها الحرمتيها على اخوي تحرم عليه شوفتها مو لبسها، هاي الخوه. يقول ورا ما حرق، يعني ورا ما حرقتها، يقول رحت البيت اخوي وطحت عليه وبسته وقلت له يعني رزلتها والقاط حركته. يقول وخذيته بالسيارة واشتريت بدلتين نفس اللون إله وإله. هاي اموت عليك قصة، فانحكى لي اياها انكتبت بنفس اليوم. فعلى لسان حال صاحب البدلة اللي الله موفقة، الله مكنه. يحاكي مرته يقول لها احرق البيت مو بس احرق هدوم اخويا ومن يغص توقف بزردومي. الله. سويت ذنب باكر علي صوم ويا ويلك لو كررتيها. عيده عيده. احرق البيت مو بس احرق هدومي اخويا ولو يغص توقف بزردومي. سويت ذنب باكر علي صوم ويا ويلك لو كررتيها. احتراما للبن والمهد وقماطي حق البيت احرقه مو فقط خاطي. الله. على بساط المروة لو بقى بساطي يفزع للفوق قماطي. شنو بكشخة القاط؟ يقول لها شنو بكشخة القاط؟ الكشخة بالخوة. اي والله. الدلش تسوى لو فرغت من القهوة. هنيال باخويا صاحب مروة دم ينزف لو شاف جروحي. ما يستر القاط الاخ اللي يسترني، انا مفرع احس من يبتعد عني. ما يستر القاط الاخ اللي يسترني، انا مكشف احس من يبتعد عني. وسخ دنيا هذا ما باوع الذني، لابن ام النظرة مخليها. يقولها لابن ام النظرة مخليها. يقولها لب حشاي هذا وسند للعازه، اخويا ولو طحت بس هو عكازه. اشتاف يصير منه تحول جنازه، وبس دمع الصدق بتشييعي. سوى جبناها من لولة ام عصابة، خوان وسويا نهد للطلابه. شلون ابقى وحيد بنص الذيابه ينكال اللي يترك خوانه. سوى جبناها من لولة ام عصابة، خوان وسويا نهد للطلابه. شلون ابقى وحيد بنص الذيابه ينكال اللي يترك خوانه، ينكال اللي يترك خوانه.